السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو كندعوكم باش انكم تخليو ابوني، وفي الاخر ديال الفيديو الى عجبكم الفيديو خليو جيم، ما عجبكمش خليو ديزلايك. ولا كان شي استفسار ولا شي حاجه اللي ما فهمتوهاش خليو لنا الكومونتير، وان شاء الله راه غادي نفهموا لكم اي حاجه اللي ما فهمتوش. البارح كنا سالينا من لابارتي ديال la classification et principales régions climatiques du monde. اليوم ان شاء الله غادي نبداو في لابارتي ديال لي changements climatiques et l'histoire climatique de la Terre. على بركة الله ونبداو ان شاء الله. Les changements climatiques et l'histoire climatique de la Terre. La paléoclimatique permet de reconstituer l'histoire du climat et d'en comprendre les mécanismes. Pour ce faire, il faut reconstituer les paramètres climatiques du passé, les dater, trouver les lois qui rendent compte de leur changement. هنا شنو هي بعدا لا باléoclimat؟ باléoclimat يعني هو الكليما اللي دازت به الارض في القديم. يعني الباليوكليما هو الكليما القديم ديال الارض، يعني حيت الارض دازت بزاف ديال العصور، دازت بالعصور اللي كانت فيها الكليما كان فيها شو، دازت بالعصور اللي كان فيها الكليما فخواد، دازت في العصور اللي كان فيها الكليما طومبيري ما بين شود و فخواد. دونك لا باléoclimat هي واحد ليتود، واحد لا سيونس اللي كتهتم باش اننا ندرسو الكليما ديال لا تيغ، هادي مثلا مليون سنه اولا هادي 2 مليون سنه، باش كنعرفو ليستواغ ديال الارض لا تيغ الكليما اللي دازت فيه عبر التاريخ ديالها. Beaucoup de données et indicateurs témoignent des variations du climat durant l'histoire de la Terre. بزاف ديال الحوايج في الارض واللي كيكتشفوهم العلماء كيدلوا على ان الارض دازت بتغيرات ديال المناخ. كيفاش هاد التغيرات ديال المناخ؟ يعني ان الارض في ليستواغ ديالها دازت بتغير ديال المناخ، وكل مناخ مختلف على الاخر. كيفاش هاد الشيء اكتشفوه العلماء؟ وباش غادي نعرفوا بان الارض دازت بهاد التغير، هادشي هو اللي غادي نشوفوه في لي باراغراف جايين ان شاء الله. La Terre a connu un grand nombre d'événements, alternance de périodes chaudes et froides, qui ont façonné les paysages terrestres. الأرض دازت لنا بمراحل، une alternance de périodes، يعني دازت بدي بيريود شود اي بيريود فرواد اللي هما متتاليين، une alternance يعني متابعين. هنا بحال دابا هنا كنشوفو بيريود شود، هنايا واحد شويه يعني ما بين فخواد و شود، هنايا عاوتاني شود، هنايا هاهي فخواد، هنا غيكون غلاسيير، هنا عاوتاني شود، هنا تري شود، هنا تري فخواد، هنا غيكون العصر الجليدي، هنا عاوتاني تري شود، هو هبط شويه عاوتاني تري شود. هادو هما لي بيريود اللي دازت منهم الارض، وهما اللي كانوا مسؤولين على الحاله اللي فيها دابا الارض، الحاله اللي فيها الارض دابا بالاشجار ديالها، بالصخور ديالها، بالسطح ديالها كيف ما هو. هاد الحاله اللي فيها الارض دابا هي بسبب هاد التغيرات ديال الكليما، وحنا غنشوفوا هادشي بالديتاي في لي باراغراف جايين ان شاء الله. دونك هنايا لو كومبريان، لوردوفيسيان، le Sil marche qui est le Divonien, le Carbonifère, le Permien, le Trias, le Jurassique, le Crétacé et le Cénozo.
إلا لاحظتو لو كاربونيفين اي لو بيرميان هنايا شوف شحال منخفض، الحرارة منخفضة بزاف، هاهي فخواد، يعني الحرارة منخفضة بزاف هنايا. يعني هنا الأرض عرفت واحد الانخفاض جد كبير ديال الحرارة، يعني أنا تكون بيريود غلاسيير هنايا. وعاوتاني هنا في لو كريتاسي شوف هنايا هاد البيريود هادي كيفاش دايرة هنايا، لو كريتاسي لو جوراسيك، هادو هاد البلايص هادو عرفو واحد الحرارة اللي هي مهمة اللي دازت بها الأرض في هاد لا بيريود هادي. وهادي هادي كنظن انها الحرارة اللي هي اكتويل، حيت حنا اصلا في واحد لا بيريود انترغلاسيير. شنو زعما انترغلاسيير؟ حيت دابا الارض فيها تخوا بيريود، تخوا برينسيبال بيريود اللي كدوز بهم. كدوز واحد لا بيريود اللي هي كدوز ببيريود اللي هي غلاسيير، وكدوز بواحد لا بيريود اللي هي انتر غلاسيير، وكدوز ببيريود اللي هي شود. اوكي، لا تير كدوز بواحد لا بيريود اللي هي شود، يعني كاينين ثلاثه. حنا حاليا في واحد لا بيريود اللي هي انتر غلاسيير. علاش؟ حيت عندنا لي بول بجوج بهم مجمدين، لي بول ديال الارض مجمدين. لا بيريود غلاسيير تقريبا راه الارض كيبقى فيها غير واحد لا بارتي صغيره اللي ما مجمداش، صغير بارتي اللي هي صغيره بزاف. ولا داز بيريود اللي هي غلاسيير اللي هي كثر من القياس راه تقدر تجمد كامله. و بيريود شود راه ما تيبقاوش، راه البيريود شود كتكون الارض ما كيبقاش فيها الثلج نهائيا، يعني المستوى ديال البحر كيطلع، يعني ملي كيذوبوا لي بول المستوى ديال البحر كيطلع. حنا دابا علاش حنا دابا كنخافوا من الاحتباس الحراري؟ لان الاحتباس الحراري بسبب السي او 2، بسبب لي غاز ا ايفي دو سير اللي هما الغازات الدافئه. بسبب دوك الغازات كنخافوا حنايا. علاش؟ حيت كنخافوا ندخلوا في بيريود اللي هي شود. حيت لا دخلنا في بيريود اللي هي شود اش غيوقع؟ غادي لي بول غادي بجوج بهم، لي بول يعني القطبين بجوج بهم، القطب الشمالي والقطب الجنوبي بجوج بهم غادي يذوبوا. شنو غادي يوقع لنا؟ غادي يرتفع لينا المستوى ديال الماء. شنو غادي يوقع لنا؟ يعني المدن ديالنا، الاغلبيه ديال المدن ديال الارض غادي يهبطوا، غادي يغرقوا تحت الماء. حيت منين كتذوب الارض كامله شنو كيوقع؟ كيرتفع المستوى ديال الماء وقيله بشي 250 متر على المستوى الحالي. وتخيلوا معايا 250 متر على المستوى الحالي، يعني جميع المدن تقريبا اللي هما جاو على الضفه راه غادي يغرقوا، وكاينين المدن اللي جاو وسط القارات وغادي يغرقوا. نكملوا ان شاء الله الكور ديالنا. هادو مجرد افكار كنحاول نعطيهم لكم باش نبسط لكم الكور وصافي. ولا ما فهمتوش شي حاجه خليوها في لي كومونتير ونزيد نشرح لكم اكثر. Depuis le Cambrien, la Terre connut trois glaciations majeures. فين هو لو كومبريان هنايا؟ وهذا. Depuis le Cambrien, la Terre a connu trois glaciations majeures. اسمحوا لي، هذا لو كاربونيفير هو لو كومبريان. يعني من لو كومبريان عرفت لا تيغ تخوا غلاسياسيون ماجور، يعني ثلاثه ديال لي غلاسياسيون اللي دازو فيها، يعني ثلاثه ديال التجمدات اللي دازو فيها. على فان دو لوردوفيسيان، فين هو لوردوفيسيان؟ وهذا يعني في لا فان ديال لوردوفيسيان شنو وقع لينا هنايا حيت ها لوردوفيسيان بادي لنا من هنايا، هاد لابارتي هادي من هنا، وها فين سالا، هنا فين سالا لنا لوردوفيسيان. علاش هما قالوا لنا لا فان دو لوردوفيسيان؟ حيت في النهايه تقريبا ديال لوردوفيسيان هي هذه النهايه ديالو، يعني ضرب النص تقريبا في النهايه ديالو عرف واحد التجمد، الارض عرفت واحد التجمد هو هذا. اوكي، هنا على فان دو لوردوفيسيان يعني من 445 حتى 444، يعني من هنا حتى لهنا تقريبا. على ليميت دو كاربونيفير اي دو بيرميان، يعني في لا ليميت ما بين لو كاربونيفير اي لو بيرميان، يعني هنا في هاد لابارتي هادي عرفت واحد التجمد كبير الارض. هو هذا هو التجمد اللي عرفت. شوف هنايا راه الحراره هبطت لواحد الدرجه اللي هي كبيره بزاف، وهذه هي لا غلاسياسيون اللي كبيره بزاف اللي دازت وقيله بها الارض. وحنا غادي نشوفوا في لي بارتي جايين نشوفوا واش هذه هي اللي دازت بها ولا كاينه شي وحده اخرى.
المهم قال لك la limite du Carbonifère et du Permien depuis la base de l'Oligocène. La base de l'Oligocène فين هي l'Oligocène هنايا l'Oligocène كنظن وقيلا هي هادي le Cénozo depuis la base يعني 35 مليون. هنا عندنا 65 يعني غتكون هنا يعني راه هي هادي. ها هي واحد لا غلاسياسيون كاينه هنايا الا لاحظتوها هي هنايا. قالك دوبوي لا باز دو لوليغو يعني دوبوي لا باز دو لوليغوسين يعني لا باز دو لوليغوسين في 35 مليون سنه هي هادي. ها هي ان هي عرفات الارض واحد التجمد. هنا عاوتاني العكس، هنا هو الارتفاع ديال الحراره في هاد لي بارتي هادو الفوقانيين. حنا غادي نشوفو لو ترياس اي لا باز دو جوراسيك. فين هو لو ترياس وفين هي لا باز دو جوراسيك؟ لو ترياس ها هو ولا باز ديال الجوراسيك يعني لا باز ديالو يعني الاول ديالو. دونك 200 مليون 250 à 175 مليون d'années. 250 يعني من هنا 250 بادية تقريبا من هنايا jusqu'à 175 غادي تكون تقريبا هنا 130 105. دونك غادي تكون هنا تقريبا غتكون هنا وراه هي اللي باينه هنايا. دونك هنايا لا بيريود هادي et surtout le Crétacé sont probablement parmi les périodes les plus chaudes de l'histoire de la Terre. Durant le Crétacé وهذا لا بيريود هي اللي شود هنايا. هي تري شود هاد البيريود هادي وهاد البيريود هي تري شود. هادو هما لي بيريود لي بلو شود دو ليستوار دو لا تير يعني لا تير لا تير من النشأة ديالها. هادو هما لي بيريود لي بلو شود، هما لي بيريود اللي سخانين بزاف اللي دازت بهم الارض. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي. دابا ندوزو لي فارياسيون او كور دو ليستوار جيولوجيك. ما بغيتش نخليكم في لي ديتاي علاش الارض كتجمد وعلاش كتسخن، حيت الا دخلت لكم في لي ديتاي نقدر نخربقهم، نقدر وغادي حتى الكور غادي طوال بزاف. المهم خذوه كفكره. الا شفت شي بلاصه هنا اللي ضروري خصني نشرح لكم لي ديتاي غادي نشرح لكم ان شاء الله. Les variations au cours de l'histoire géologique. Le témoin des variations historiques du climat de la Terre. هاد لابارتي هادي علاش كتهضر لينا؟ Les témoins des variations historiques du climat de la Terre. دابا العلماء منين شدوا لنا وقالوا لنا بان هنا في لو كاربونيفير اي لو بيرميان وقعت لنا هنا تجمد، وفي لو ترياس وفي لا باز دو جوراسيك وقعت لنا واحد لا بيريود شود. باش عرفوها؟ باش غادي يعرفوا بان هنا وقعت غلاسياسيون وهنا وقعت واحد لا بيريود اللي هي شود. ضروري خاص شي دليل اللي كيبين بان راه وقعات الارض راه وقعات فيها واحد التجمد في هذه الفتره، وقعت فيها التجمد في هذه الفتره، وقعت واحد لا بيريود شود في هذه الفقره و بيريود شود في هذه الفتره وفي هذه الفتره هذه. يعني باش نعرفوا حنا هاد المسائل خاصنا دلائل. يعني العلم كيمشي بالدلائل ما كيمشيش هكاك. يعني من بين هاد الدلائل هادو هما اللي غادي نشوفوا هنايا. Nous pouvons déterminer les climats passés de la Terre par l'analyse, entre autres, de la distribution des dépôts désertiques et glaciaires. يعني غادي نشوفوا لي ديبو ديزرتيك اي غلاسيير فين كانوا. يعني غادي نشوفوا فين كانت الصحراء وفين كان الجليد. يعني الجليد الا لقينا حنا في ليكواتور، شنو كيعني لنا الا لقينا الجليد حنا في ليكواتور؟ كيعني بان الارض راه دازت بتجمد، حيت ليكواتور حنا كنعرفوه هو اللي كتضرب فيه الحراره بزاف، حيت جا اكسبوزي للشمس، هو اللي جا القدام ديال الارض وجا ما جاش مايل هكا، جا هكا يعني بيربونديكولير على لو غايون اللي كيضرب فيه. يعني خصو ما يكونش جامد، وإلا جمد يعني شنو؟ يعني راه تماك راه كان بيريود غلاسيير. انا كنحاول غير نعطيكم نفهم لكم شنو زعما كيقصدوا في هاد لابارتي هادي. وديزرتيك يعني مثلا شي بلاصه حدا البول، مثلا حدا القطب الشمالي كانت صحراء. وشنو كتعني هذه؟ كتعني بان البول اصلا ما كانش متجمد، يعني راه كان صحراء. يعني راه الارض دازت بواحد لا بيريود اللي هي غلاسيير اللي هي شود. et la distribution du flore et des faunes. كنشوفوا لا فون اي لا فلور.
شناهي لا فون اي لا فلور؟ هي الحياة البرية والحياة النباتية. مثلا إلا لقينا حنا الحياة النباتية في البول مثلا، لقينا حياة نباتية اللي هي مزدهرة، يعني أن الجليد ما كانش. ولا لقينا الحياة البرية حتى هي مزدهرة بزاف، يعني راه حتى الجليد راه ما كانش. وإلا ما كانش الحياة البرية لا كنلقاو قليل بزاف، راه غنعرفوا بأن راه كانت أرض متجمدة. يعني أصلا النباتات قليل فيهم اللي مادابطي مع الجليد، وحتى الحيوانات قليل فيهم اللي مادابطي مع الجليد. كي سون سونسيبل او كليما، وهاد لا فلور و لا فون سونسيبل للكليما، يعني حساسين بزاف للكليما. Certaines roches peuvent être utilisées comme des marqueurs de température. Leurs conditionnements de formation sont des indicateurs climatiques. هاد لا بارتي هادي علاش كتهضر لينا certaines roches peuvent être utilisées comme des marqueurs de température. كاين واحد الانواع ديال لي روش، هما قال لك هنايا سيغتان يعني ماشي كاملين، يعني كاين واحد الانواع ديال لي روش. واحد الانواع ديال لي روش، مثلا شدينا واحد لا روش ودرنا ليها واحد لا بريسيون وواحد لا طومبيراتور، ياك غتعطينا واحد لا روش. مثلا هاد لا روش هادي مثلا درناها في ليكواتور، حطيناها في ليكواتور، غتعطينا واحد لا روش. ولكن الا حطيناها في لو بول، الا حطيناها في لو بول غادي تعطينا واحد الغوش ديفيرونت على هذيك الغوش اللي هنايا. ولا عطاتنا هذيك الغوش ديفيرونت على هادي، غنعرفوا ان هذيك لا غوش راه ما كانتش في ليكواتور، راه كانت في لا ريجيون اللي في لي بول اللي في الجليد. او لا يعني مثلا واحد الحجره اللي كنا حط الا كانت في الجليد وعطاتنا واحد النوع ديال الحجر اللي حنا عارفين بان داك النوع ديال الحجر كيتصاوب لينا غير في البلايص اللي فيهم البروده. الا عطاتنا داك النوع ديال الحجر نعرفوها بانها كانت في الجليد بيان سور. ولا عطاتنا واحد النوع واحد اخر اللي حنا عارفينه كيتصاوب غير اللي عارفينه حنا كيتحول او لا ما كاينش كيتصاوب، اللي كيتحول ميتامورفوز، اللي كيتحول او لا كيتالتيغا في لي زون اللي هما شود، غنعرفوا بانه راه كان حدا ليكواتور او لا في شي بلايص حدا ليكواتور في لي تروبيك ولا اش كنسميوهم. هادو باش تفهموا، كنحاول نعطيكم مثال باش تفهموا الكور كما يجب. Certains roches peuvent être utilisées comme des marqueurs de température. Leurs conditions de formation sont des indicateurs. يعني هذاك لي كونديسيون فاش تفورما راه هي انديكاتور ديال الكليمه، يعني راه هو دليل على الكليمه اللي كان في ديك البلاصه. يعني الا تفورمات في الجليد وعطاتنا واحد الحجره، هذيك الحجره حنا كنعرفوها كتصاوب في الجليد، يعني يعني هذيك الحجره راه عطاتنا الدليل بان ديك البلاصه راه كان فيها الجليد. هادشي اللي كيبغيو يقصدونا هنايا. لو تيليت لو لاوز دي ديبو غلاسيير فرو. هاد لو تيليت اي لو لاوز هذا شي نوع ديال الصخور كيتصاوب لينا في لو كليما اللي هو فخوات. هاي لو تيليت اي لاوز هادو واحد النوع ديال الصخور كيتصاوبوا لينا سميتو كيتصاوبوا لنا غير في الكليما اللي هو فخوات. لي كورو لارجيل روج لي فابوريت هادو كيتصاوبوا لنا عاوتاني غير في لي كليما اللي هما اللي هما شود. صافي كيتصاوبوا لنا غير في الكليما اللي هما شود. يعني حنا هادو مثلا لقينا هاد لي فابوريت، لقينا مثلا في جهه لي بول، ياك وحنا عارفينو كيتصاوب في الكليما شود. شنو غيعني هادشي هذا؟ غيعني بان البول داز بواحد لا بيريود اللي هي شود، يعني تماك راه دازت واحد لا بيريود اللي هي شود، يعني الكليما ديال الارض راه كان مبدل في ديك الوقيته. وهكا باش كيعرفوا العلماء. ليكزومبل دو غلاسياسيون بيرمو كاربونيفير، يعني كيهضروا لنا على البيرمو كاربونيفير كيفاش عرفوه هما مجلد. عطاونا واحد ليكزومبل او كاربونيفير اي اون بيرميان حتى هو اللي حداه. لي كونتينون ايتي روغروبي فيغ لي لاتيتود سود. شنو كيعنيو هنايا؟ لي كونتينون ايتي روغروبي فيغ لي لاتيتود سود، يعني ان لي كونتينون يعني ان القارات ها الارض، باش نحاول نفهم لكم هاد المسائل كيما هي. ها الارض ياك قبلوا على الرسم ديالنا وصافي. لي كونتينون مثلا ها افريقيا، المهم انا غادي نحاول اوروبا، امريكا مثلا، وهنايا امريكا. المهم
نديرو هذا هو ليكواتور. المهم حاولوا تفهموا معايا عفاكم، حيت راه هي كنحاول مثلا ها هما وهو لو تروبيك دو كونسير اي تروبيك دو كاين هنا. هنا قال لك لي كونتينون ايتي روغروبي فيغ لو سود، يعني لي كونتينون نورمالمون حنا افريقيا فين خصها تكون؟ خاص هذا الخط هذا ليكواتور خصو يكون تقريبا في هاد لابارتي هادي، يعني هادي خصها تكون هنايا. هما قال لك لي كونتينون كانوا روغروبي فيغ لو سود، يعني كانوا مجموعين هنا لهاد الجهه الجهه لو سود. ما عقلتش انا ما عارفش انا في هاد الوقيته هادو واش كانوا مجموعين ولا لا. المهم انا كنحاول نبين لكم بان لي كونتينون كانوا في الجهه ديال لو سود. De nombreux indices, la mouraine, les stries glaciaires, c'est un amas de débris rocheuses érodés et transportés par un glacier. Ok, les moraines, les stries glaciaires montrent qu'une imposante calotte polaire recouvrait cette zone. هنا شنو كيقولوا لنا؟ بان حنا شنو كنعرفوا هنايا، شنو كنعرفوا في شنو قلنا في لي فيديو اللي سبقوا. قلنا بان ليكواتور كتكون ضاربه فيه الشمس مركزه بزاف، يعني الا كانت مركزه فيه بزاف شنو غيوقع؟ يعني هنا غيكون الجليد، ما غيكونش الجليد، غيكون دايب هادشي هذا هنايا. هنا هما قال لك بان هاد القارات كانوا مجموعين هنايا حدا ليكواتور، يعني كانوا مجموعين او سود، ورغم ذلك لقاو دلائل. وشنو هما الدلائل؟ هما لا موغين اي لي ستري غلاسيير. شنو هي لا موغين؟ هو الحجر، هو التفرتيت ديال الحجر. هو الحجره منين كتهرس وكيجرها الجليد كتسمى لا موغين. الحجر ملي كيتهرس وكيجرو الجليد هما دوك لي ديبغي غوشوز اللي ترونسبورتي باغ دي ديبو غلاسيير، يعني داك الحجر اللي كيكون مهرس وكيجرو الجليد. وهذيك الحجره ملي كيجرها الجليد اش كيوقع لها؟ وكيكون فوق منها الجليد 100 متر تقريبا، وكيكون الحجر كتير، حجره فوق حجره. شنو كيوقع؟ هذاك الحجر كيتشرط، ياك دي ستري غلاسيير كيتسموا دي ستري غلاسيير. هذاك الجليد كيتشرط. هذاك النوع ديال الحجر اللي مهرس ومشرط شنو كيدل لينا؟ كيدل علينا بان الجليد كان تماك وكان جر ديك البلاصه وخلانا الحجر هكاك مشرط. هما قال لك هاد لا موغين هادي وهاد لي ستري غلاسيير لقيناهم هنا، وحنا هنا ما عندناش حنا حاليا حنا ما عندناش الجليد هنا. يعني شنو وقع في هاد الوقيته هادي؟ يعني هنا كان جليد، يعني الارض دازت بكلاصي، ولا كان هنا عندنا الجليد. يعني مادام ان الجليد هنا في البلاصه السخونه في الارض وفيها الجليد، يعني الارض كامله جامده، يعني دازت واحد لا بيريود اللي هي غلاسيير. وهذا من بين الدلائل بان الارض دازت واحد لا غلاسياسيون. هما قال لك لي موغين اي لي ستري غلاسيير، وهاد لي موغين و لي ستري غلاسيير كيكونوا غير في لي روش اللي كيكونوا ترونسبورتي باغ لي ديبو غلاسيير امبوزونت كالوت بولير recouvrer cette zone. يعني واحد الكالوت، يعني واحد طبقة كبيرة وشاسعة ديال الثلج. À la même époque, la France se trouvait à des latitudes proches de l'équateur. Les terrains carbonifères que l'on trouve en France en particulier contiennent des traces de bois fossilisés et du charbon, qui attestent de la présence de forêts très importantes caractéristiques d'un climat tropical. فهاد لا بيريود هادي شنو قال لك؟ في نفس البيريود نيت اللي هضرنا فيها وقلنا لقينا لا موغين لي ستري غلاسيير، لقاو اصلا كانت فرنسا، لا فرنسا اللي هي جات هنايا تقريبا، يعني هذه اسبانيا وهذه مثلا هذه اسبانيا والبرتغال، المغرب كاين هنايا وهي فرنسا. قال لك لا فرنسا se trouvait à des latitudes proches de l'équateur، يعني كانت قريبه للإكواتور، ياك يعني كانت قريبه في الإكواتور. والفرنسا دابا لا بوزيسيون ديالها راه كاينه هنايا بعيده، يعني هي كانت قريبه للإكواتور. وشنو لقاوها؟ لقاو دو بوا لو بوا فوسيليزي، يعني الخشب، اثار ديال الخشب محنط، يعني اثار ديال الخشب تحت الارض. ولقاو ولقاو الشاربون، لو شاربون حتى لو شاربون حتى هو كيكون جاي من الخشب، ولقاو فيها الشاربون. يعني وهذاك الخشب فين كيكون؟ وهذاك الخشب فين كينوض؟
هذاك الشجر، هذاك الخشب اللي جانا من داك الشجر، هذاك الشجر اصلا في كيعيش غير في لي زون تروبيكال. هذاك الشجر كيكون كيعيش في لي زون تروبيكال، هو اللي كاين في الامازون دابا. يعني لقاو هذاك النوع اللي كيكون في الامازون لقاوه في فرنسا. يعني فرنسا فين كانت؟ يعني كانت جهه ليكواتور، ولقاوه فوسيليزي، يعني مات وبقى محنط تحت الارض. يعني شنو وقع؟ يعني فرنسا راها داز بواحد لو كليما اللي هو شود، ياك، اللي كان في زون تروبيكال، اللي كان عندها مناخ استوائي، وناض فيه هذاك الشجر، وناض فيه هذيك الحياة البرية، الحياة، المهم شنقولوا لها، لا فلور، المهم لا فلور. يعني كانت فيها واحد الحياة نباتية، هي هذه الحياة كانت فيها واحد الحياة نباتية استوائية، يعني كتكون في المناخ الاستوائي. وقعات ليها لا غلاسياسيون. ملي وقعت لا غلاسياسيون مات ديك الحياة النباتية، ولات فوسيليزي، يعني بقات تحت الأرض وماتت وبقات تماك. يعني هذيك البلاصة راها كانت عايشة فيها، كانوا عايشين فيها النباتات، ومن بعد ماتوا. وهذا هو الدليل بأن، ها هو الدليل اللي عندنا حنايا. ها هو شنو الارض دازت بيريود شود هنا. يعني فرنسا كانت في هاد لا بيريود هادي يعني شود، يعني كان عندها مناخ استوائي. ملي جا لو كاربونيفير لو بيرميان شنو وقع؟ غلاسياسيون. يعني كاع داكشي اللي ناض، هذوك النباتات اللي ناضوا في هاد لا بيريود شود، وديك الحياه البريه والحياه اللي هي نباتيه كلها ماتت وتجمدات وبقات تحت الارض. وهذا دليل بان فرنسا كانت حدا ليكواتور، حيت كانت في واحد لا بيريود شود. وحاجه اخرى، دازت بواحد لا بيريود اللي هي غلاسيير. المهم تفاهمنا في هذه المساله هذه، ما نزيدوش نطولوا بزاف، الكور مازال طويل. qui atteste la présence des forêts très important car c'est un climat tropical. صافي. كنتمنى انكم تفهموا، نتمنى انكم فهمتوا هاد لابارتي هادي. En Afrique de l'Ouest, l'Australie, l'Inde. هما لي كونتينون بعدا كيفاش كانوا. نوريكم هاد التصويره هادي، شوف لي كونتينون كيفاش كانوا. ها ليكواتور، شوف ليكواتور، ها ليكواتور هو هذا. شوف المغرب فين كان، شوف هنايا كان تحت ليكواتور، وحنا راه المغرب راه كاين هنا دابا. شوف فين كان. ها لا فرنسا، هادي لوروب، لوروب. دونك لا فرنسا غتكون هنايا في هاد لابارتي هنايا. شوف فين كنا وشوف فين ولينا. يعني راه حنا كنا حدا ليكواتور. اون افريك دو لويست، يعني في افريقيا الشرقيه، ماشي الشرقيه، الغربيه. l'austراlie et l'Inde et l'Amérique latine et antarctique on trouve des roches caractéristiques des environs glaciaires. لقاو واحد لي روش اللي هما كيكونوا غير في لي زون غلاسيير، يعني بحال اللي قلنا حنا لا مورين اي ستري غلاسيير. دي روش موتوني، هاد لي روش موتوني كيكونوا في لي بارتي غلاسيير âgé de 300 millions d'années، يعني durant le carbonifère. يعني 300 مليون داني قبل شنو هي؟ راه هي لو كاربونيفير. 300 مليون داني هي لو كاربونيفير، هي 300 مليون داني هي لو كاربونيفير. يعني لو كاربونيفير لقاو فيه دي روش موتوني عندهم العمر ديالهم 300 مليون سنه. وشنو هما لي روش موتوني؟ لي روش موتوني كيف ما قلنا هما كتكون مثلا عندنا حجره بحال هكا. هذه حجره ستون غوش، ياك، هاي غوش. هذه الارض، هذه ستون غوش. هذا لو سول. اوكي. هاد الحجره هادي كتكون كتميز البلايص اللي هما كتكون فيهم لا غلاسياسيون، لي زون غلاسيير. كي شنو غيوقع لهاد الحجره هادي؟ كيجيو فوق منها دي ديبو دو غلاس، يعني كتبقى طيح الثلج، طيح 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 طيح. هنايا شنو غادي نديرو؟ ديبو دو غلاس. هذيك لا غلاس اللي يعني شنو غيدير لنا هنايا؟ غادي يطبق عليها واحد لا بريسيون اللي هي كبيره بزاف، واحد الثقل كبير بزاف،
ياك. وهاد لاكلاص هذا شنو قلنا حنايا؟ مثلا كيكون في الجبل هاك، هذاك لاكلاص راه خصو يهبط مع الجاذبيه، راه كيهبط ياك، كيبقى يهبط مع الجاذبيه. وهادشي غادي نشوفوه في واحد لي بارتي جايين ديال لا بارتي لا دوزيام بارتي. هاد الثقل هذا وكيكون الجليد اصلا كيكون كيتحرك في هذا الاتجاه لانه كيكون في وسط الجبل او لا بحال هكا. شنو كيوقع؟ هذاك الثقل ديالو كيضغط على هاد الحجره بزاف. شنو كيوقع للحجره؟ هاد الثلج هذا في هاد البلاصه هادي، في هاد لابارتي هادي، ملي كيضغط عليها وتيدفع، هو تيضغط وهو تيدفع، شنو تيوقع؟ هاد البلاصه هادي كتولي ليس، كتولي هكا، تولي بلا تقريبا، ماشي بلا كوم بحال كما كتخيلوا، وانما كتكون ليس، يعني كتكون رطبه من هاد البلاصه هاديك، بقاوت داك الاحتكاك ديالو. وهاد لابارتي هادي شنو كيوقع لها؟ مع كيكون غادي، وهاد لابارتي هادي كيوقع كتهرس، كتبدا تشقق هنا، كتبدا تشقق هنايا، كتبدا تشقق ياك، كتبقى تشقق شويه. هاد لي بارتي هادو كيطيحوا هنايا، كيتهرسوا، كيجرهم الثلج معاه، كيهرس هاد لابارتي. يعني هذا كي غادي غيولي داير بحال هكا، يولي بحال هكا تقريبا باش ما نعطيكمش، تقريبا غيولي داير بحال هكا. ودوك الطروفه ديال هذا غيتحطوا هنايا حداه. غتولي هاد الحجره هادي غتولي هي هادي، غتولي ليس من هاد لابارتي هادي، وهاد لابارتي هادي غادي تهرس ليها. شنو كتسمى هادو كيتسموا لي غوش موتوني. اوكي، كنتمنى انكم تفهموا. وهاد لي غوش موتوني قلنا لقيناهم في جهه ليكواتور. يعني هاد لي غوش اصلا حنا كنعرفوهم كيتصاوبوا بلا غلاسياسيون، كيتصاوبوا بلا غلاس. يعني ليكواتور كان مجمد، يعني دزنا بواحد الحقبه اللي هي جامده. L'étude précise de ces vestiges glaciaires permet de reconstituer le sens d'écoulement de la glace et d'établir l'étendue passée de la calotte glaciaire. هاد l'étude هادي كتمكننا باننا نعرفوا المسار ديال لا غلاس et reconstituer لي بارتي اللي تغلاصاو لنا في الارض ولي بارتي اللي كانوا شود. المهم هاد الجمله هادي ماشي شي حاجه اللي هي مهمه بزاف، المهم حنا رحنا شرحناه. ليكزومبل دو بيريود شود. كنظن انني طولت في الفيديو، نحاول نكمل معكم هاد لابارتي حتى لهنايا. Après la glaciation du Permo-Carbonifère, l'exemple de période chaude Crétacé, après la glaciation du Permo-Carbonifère, la Terre connut une période chaude. يعني من بعد الكربونيفير لا تير كوني اون بيريود شود اللي هي هادي على الكربونيفير وبيرميان. لا تير عرفات واحد لا بيريود اللي هي شود. لا تير كوني اون بيريود شود كي دور جوسكا 40 مليون داني، اللي دوزات 40 مليون سنه، يعني دوزات تقريبا 40 مليون سنه حتى لهنايا. La localisation et la nature des roches présentes au Crétacé nous fournissent des informations sur le type de climat qui a permis leur formation. En utilisant le principe de l'actualisme, on peut considérer que les conditions de formation de ces roches sont les mêmes qu'auparavant. هنا شنو كيقصدوا لنا في هاد لابارتي هادي؟ كيقصدوا لنا بان هادوك لي روش، شنو هو بعدا لو برينسيپ دو لاكتواليزم؟ لو برينسيپ دو لاكتواليزم هو اننا كنطبقوا هذاك العلم اللي خديناه حنايا على الاحجار اللي كاينين دابا، كنطبقوا الظواهر الفيزيائيه والكيميائيه اللي كنشوفوهم دابا على الحجر، كنطبقوهم على الحجر اللي كان شحال هادي، كنطبقوهم حتى على الماضي. مثلا حنا الا قلنا واحد الحجره كتفورما في هاد لا طومبيراتور في هاد لا بريسيون بالضبط، وكتعطينا هاد الحجره هادي نفس هاد القانون باش كنخدمو هنا غنخدمو به حتى قبل 200 مليون سنه، مليون سنه. يعني مثلا الا قلت لك هاد الحجره هادي الا درنا لها لا بريسيون ديال 100 اتموسفير ودرنا لها طومبيراتور ديال 1200 دوغري سيليسيوس، راه غتعطينا هاد الحجره هادي. يعني حنا كنخدمو بهاد البرانسيپ هذا، يعني العلم كيخدم بهذا البرانسيپ دو لاكتواليزم. يعني هادوك الظواهر اللي كنطبقوهم دابا في العلم كنحاولوا نطبقوهم شحال هادي وكنشوفوا شنو غادي يعطيونا. ولا طبقنا دوك الظواهر كنلقاو بان هاد لي غوش هادو
كانوا يعني لي غوش حنا اللي كيتفورماو لنا اليوم، اللي كيتفورماو لينا في هاد الساعه هادي في البلايص اللي هما سخان، لقيناهم في بلايص اللي هما جامدين وكاينين. شحال هادي يعني لقيناهم هادي قبل 200 سنه او لا دورون لو كريتاسي لقيناهم في دي زون اللي هما نورمالمون خصهم يكونوا جامدين. يعني راه الارض دازت بواحد لا بيريود اللي هي شوط. او كريتاسي لي روش انديكاتريس دو كليما شود. هادوك لي روش كيما قلنا في الثلج اللي كيكونوا متميزين غير بلي زون اللي هما فيهم الثلج. عندنا واحد الحجر اللي كيكون متميز غير بلي زون اللي فيهم الكليما شود، يعني فيهم الكليما سخون. لو كريتاسي لي روش انديكاتريس دو كليما شود، يعني لي روش اللي كيكونوا انديكاتريس يعني كيدلوا على ان الكليما شود سو تروف ا بروكسيميتي دي بول. يعني لقينا، تخيلوا معايا، لقينا دي روش اللي هما كيميزوا لينا الكليما شود لقيناهم في لوبول. والبول حنا عندنا جامد. يعني البول شنو ما كانش، يعني كانت يعني دازت الارض بواحد لا بيريود اللي هي شود، دازت بالسخونيه. Donc on démontre par ailleurs que leur position sur le globe on peut changer. Donc on démontre par ailleurs que leur position sur le globe on peut changer depuis cette époque. بان هادوك لي روش راه لا بوزيسيون ديالهم راها تشونجات اترافير لي زيبوك. وهنا ديمونطراو بان هذاك الحجر اللي كان عندنا هنايا راه البوزيسيون ديالو تبدلات، وهو اللي لقاوه حاليا في ديك البلاصه اللي هما تيهضروا لنا عليها. مثلا لقاوه في مثلا في ديك البلاصه هذه قبل 200 سنه، لقاوه في هذه البلاصه هذه. مثلا لو بول، نعطيو مثال. مثلا هنا لو بول كانت ديك الحجره وتصاوبات لينا في لو بول وفي بيريود شود ياك، وعبر تحرك القارات ديك الحجره مشات تحركات مع القاره وصلت لنا هنا ولقيناها. ما نقولوش بانها اصلا راها تفورمات في هذه البلاصه، راه ما تفورماتش في هذه البلاصه. غادي نعطيو دليل بان هذوك القارات راهم تحركوا من هنا لهنايا، وهذا الشيء بلا تكتونيك دي بلاك. ما ندخلش في لي ديتاي، المهم ماشي مشكل هذه المسائل هادو. المهم انكم تفهموا لي زانديكاتور بان الارض كانت دازت بواحد الجليد، شنو هما لي روش موتوني، لي ستري غلاسيير او لا موغين، وبان الحجر داز بواحد لا بيريود اللي هو شود، لا بيريود اللي هما شود هما لي روش اللي تفورماو لينا هنايا في لو بول durant لو كريتاسي. و يعني ا سيت بيريود كانت عندنا الارض سخونه. هذا هو المهم من هاد لابارتي هادي. La Terre était entièrement dépourvue de glace. Était entièrement dépourvue de glace. يعني كانت كاملة ما فيهاش لا غلاس كاع. dépourvue يعني تفتقر إلى لا غلاس، يعني ما كانش فيها لا غلاس نهائيا. يعني كان كلشي دايب. Et le niveau marin était d'environ 250 mètres au-dessous du niveau actuel. يعني حتى المستوى ديال البحر كان طالع ب 250 متر على المستوى الحالي. يعني على المستوى الحالي، يعني المستوى الحالي ديال البحر اللي حنا كنعتبروه هو الزيرو كان طالع عليه ب 250 متر. المستوى ديال البحر يعني المدن ديالنا اللي عايشين فيهم دابا راه ما كانوش في ديك الوقيته كاع نهائيا، كانوا غارقين تحت الماء. وهذا الشيء اللي كاين. ولا ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي في كومونتير. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا كل شيء، وما تبخلوش علينا بجيم وتصابوناو في لاشين، حيت ان شاء الله غادي نشرح لكم لي كور كاملين. جميع لي كور غادي نشرحهم ان شاء الله. اي كور ما فهمتوش نشرحه لكم، وما يكون غير الخير ان شاء الله. ودعوا معنا والله يسهل عليكم حتى نتوما، والله يعاونكم. السلام عليكم.